بسم الله. نعم، شوفك بالضبط. يا رب. عبسي. انا تلعب بصرمي. ليش ليش طلع الاردن؟ ليش انا حاط طلع الاردن؟ وين وين كو؟ يلا شكرا. شباب شو ها؟ شيء والله كمان مرة قلت. والله جرب جرب كمان stop أبسي. العب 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 أبسي. شو العب؟ العب بال والله العظيم ما اذا حسبت حاطني وحاط مشغل glitch طلع الاردني. ايوه ايوه ايوه. هذا عشان يطلع معك كل نهار يا أبسي. شنو؟ شو؟ شنو؟ مكيس والله كان أصل 30,000. أمانة. والله يستر. خلينا نجرب بس. بسم الله الرحمن الرحيم، دقيقة. حط النرويج. يلا حيو. هلا خال. كيف الحال؟ شلونك؟ ايش اخبارك؟ والله حبيب قلبي. من وين؟ مكسر. من وين؟ من وين؟ من اربد. من وين اربد؟ من حكمة انت عرفتها. يا حبيب قلبي والله والنعم. ولك يا كمال، تعال سلم سلم على اخوي مدلي. مرحبا مكسي. هلا شو دليل شباب؟ هلا وغلا. صحتكم؟ هلا حبيب قلبي. شو اخباركم؟ قوم دزل دزل، خلينا نسولف معهم شوي. طيب زمان هون عشان قاعد في الكلسون بس. قاعد بشو؟ بالبوكسر يا زلمه. بوكسر. okay فكرت كلسون قبل. مالك يا زلمه مستحي، تعال. بث بث بث. عسكري يا اخوي. طالع تحكي عسكري عسكري. لازم لازم واحد الله يا زلمه. دكتور ومهندس. طيب ما له العسكري بطل ينفع الايام هاي؟ لازم. ونعم ونعم والله ونعم. خلي مكس يظبط وضعنا مع تونس. أيوه. جزلنا كمان. بدك تظبط. شوف شوف شوف. كان يقول لك افتح VPN. يلا يلا حمود سحبني تعال هون. يا اخي زي عن جد انتم بتربحوا هيك؟ والله الصراحه والله. طيب يلا فوتنا مسابقة واستنى كمل سؤال وبنربح معك. حلو. ما هي عاصمة السويد؟ ما هي عاصمة السويد؟ لا انت بلشت في السويد، انا الصحبة انا والسويد. ترى سهلة سهلة. ما هي عاصمة السويد؟ شو عاصمة السويد؟ نورين مجانهم حبيبي. طب بسألك سؤال واحد، إذا جاوبته لك هدية. يلا. طيب ما هي عاصمة السودان؟ السودان خرطوم. حطه بصرمك. سلام يا اخوي. لا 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 لا. وانا بفكر السويد خرطوم. عبسي. والله طاولة دقيقة دقيقة. شغل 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 يعني شغل شغل زي ما قال لك شغل. والله العظيم والله ضحك علينا يا زلمة. شغل VPN. يا رب والله. ها شو صار؟ هاي ولكن هاي هاي. انا ما افكر، انا ما افكر. يا منور ماتشن يا جم، طولت علي ماتشن. هاي هاي عاد روحي لانه في غير كتاب. بابا اوه ما يسرع. ارقم ايوه وين هات هات البكوره خل نروق. هات بسم الله الرحمن الرحيم. لا صار شيء. دقيقة دقيقة. بقول ليش فلت المنت. كان مايك على الكاميرا والله. والله هسه شكل اليوم. وين اللي قالوا هاتوا؟ روح عبسي قلب. هاي. What are you doing? What are you doing? اوه اوه. Hi. What are you doing? Okay. Okay, okay, okay. Okay, okay. كاظم لا توك. Hi. Du ser glad. Den där personen ser glad ut. Yeah. Oui. عبسي لا حد يترجم يا ميا. لنا. عبسي ضروري حد يترجم لنا عبسي ول. Wait. You look happy. You speak English? Yeah. How are you? Are you friends with me? I'm friends with PewDiePie. Okay, okay, PewDiePie. Okay. Can you stand up? اسحب ريمون. No. Okay, okay, okay. Can you sit down? I'm sitting down. Okay, okay, okay. Oh no, no, no! I not need show you your bobs. Because I am Muslim. Okay. ريمون. يلا okay bye. How old are you? I'm 10. ها؟ 10. 10؟ 10 والله كبيرة عبسي واهية. 10؟ والله 10 شكلها والله. لا لا كذابة كذابة. والله كذابة. You drink? You're drunk? والله عمرها 10 ولا؟ لا يا زلمة. بابا دقيقة وانا بقول فعليا عمرها 10. بقول لو وحدة واعية ما بتضلش معي. قلب عبسي قلب. ريمون. تعال عبسي. Yes. لا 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 لا. هاني يلا تحدي ام TV. شو ها هات لنا تحدي يا حمود بشابشي يلا. يلا شو التحدي؟ بنت تقول لك نعم. يلا شو شو شو؟ خلي بنت اجنبية تقول لك ايه نعم. Okay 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 حلو. Okay يلا قلبي. Okay okay حموده. يلا يا رب يا رب. يلا هاني يلا. حلو التحدي حلو. Stop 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 please stop please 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 after me please please. الله ول يا خاله. Please after me please. Okay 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 fuck man. لا شو ما بنت بنت. لا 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 لا. مصاري بتلعب لعب بالحاره. اوه ما شاء الله ما شاء الله. Hi hi. How are you cat? هو هي الو. I'm so sad. Why? أنا حزينة جدا بتقول لك. And you've been so happy. You broke my heart. قولها no I love you. What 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 again again? You broke me more. عبسي فرع عبسي فرع السويد بتكذب هاي. هاي حالة بتبكي يوم مقلبة الشيخ زيك. مالك يا عبسي الأجنبي؟ هلا. You broke me more. حطي بزاق عيونك ما بالمعنش، حطي حطي. اخوان شو قالت شو قالت؟ Yes. Why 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 you sad? Why you sad? استغفر الله. ها؟ شو again؟ حرام. ايه لا. طلع طلع. Wait I wait. ايوه شو اكتب؟ شو ها؟ شو ها؟ شو شو ها؟ اكتب مترجم صوت. شو ها؟ ترجم صوت. مكيس شو هذا مكيس؟ حمودي شفت عدي؟ والله خوا. Wait wait ها؟ شو مكيس؟ مكس. تثبيت الان. مكس. Okay, bye. No. I need show you. Oh, excuse me. Fuck you. No, no. Excuse me. Fuck you كمان. Fuck you. فضح أمك. شو؟ لا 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 لا. إيه، اوعى. نقصني ميكس ول. ول ميكس نقصني ول. I have. ودي مترجم معي زلمه، والله بدي والله بدي مترجم يا زلمه. جيب لي مترجم يا زلمه. انا مترجم يلا. حمود يعني ما فيش دباح، ما فيش مترجم، دخيل ربكم يا زلمه. لا انا مترجم ايه مترجم دائما معي بالبث، 24 ساعه معي بالبث. يلا يلا. ترى دباح نفسه ما ترجم. ترى يعني كنا بنعرف نترجم بس سلك، كنا نسلك. ريمون له ساعه بتحلف لك تترجم لك. ترجمونا يا جماعه الخير. هاي ريمون قاعد. لك هاري مون. على الدفتر لحد ما تجيب التليفون الا اذا حمود موافق. لا باسل ول يا قلبي ول. أنا والله ما تلقاني لا مترجم ولا زمان. ريمون مش قالك سحب مترجم؟ حمود البشار. والله عز سيف، والله يا سيف عز. والله فايز فايز. خلينا يترجم لنا يا زلمه. طيب جيب لنا مترجم. اسحبوا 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 علينا. اسحبوا. السلام عليكم. عليكم السلام. يلا يلا. ايه انت فايز. حمود البشار حبيبي. wait wait ترجم لنا مالك. عبسي بالديسكورد ترجم لك. انت fake ولا لا؟ صار صار ترجمه. عايش بالسويد. كل المترجمين ما شاء الله، كل الدكاتره عبثي. شو يا انت fake ولا لا؟ نعم. انت fake. شو بتقول يا حمود الشابشه؟ ايه ايه fake. شابشه. تعرفني؟ كيف ما بعرفك؟ يا حبيب قلبي، من وين اخوي؟ السويد. السويد حبيب قلبي. والله احنا فاتحين بس حلو؟ ايه فاتحين بس وعم ندور على واحد يترجم لنا اللغه السويديه. انا لخيتني قول ها؟ ها؟ عن جد؟ انا بترجم لك، ايه والله قل لي. طب احكي لي كم كلمه خلينا نشوفك. إيه شو اقول لك؟ مثلا مرحبا كيف حالك؟ انا مثلا سوري. سوري انا ايه. مثلا انا محمد من سوريا، عمري 22 سنه، مقيم في السويد. يلا. عمرك 22 سنه؟ لا مثلا بعطيك مثل انه انت تعبر بالسويدي. Hej, jag heter Mohammed, jag är 22 år gammal. Again, again. Hej, jag heter Mohammed, jag är 22 år gammal. والله صعب. ما صعب ولا شيء، اللي اي بنت زبطة انا بظبط لك اياها، ببعث لك اياها بال DHL. ايه والله انت ما بتعرف. مثلا بدي اقولها كيف حالك حبيبتي، حاب احكي معك كلمتين عن انفراد، ممكن؟ Okej, بتقول لها hur mår du älskling? Låt oss ta ett snack i rummet senare. والله صوتك فخم والله، بحبنيك البنات صح؟ والله بنات. طيب اخ شايف على الحيط مكتوب اسماء؟ هي اسماء حبيباتي كلياتهم. والله هذا دائما مدلي. والله بغلى غالية، بغلى غالية. ارحم شوي. مش عايش هذا مدلي. ها؟ لا ما بترحمهم؟ يعني طلع لك مع النسوان؟ النسوان؟ قضى شباب السويد، دمرهم ولا خلاهم رزق. اسمع هاني هاني قول له رومبا سليكر. شو؟ كل شيء من عدا الرجال. رومبا سليكر. رومبا سليكر. ها؟ شو تقول؟ رومبا سليكر. شو يعني؟ شو يعني؟ ما بعرف ما بعرف. قل لي مرة ثانية. نفسي بعرفش. ما بعرفش؟ بحكوا لي انت انطونيا انطونيا فرع السويد. ها؟ هذا سويدي، هذا سويدي من جيل الشك. شو تقول؟ يعني اخوي يعني اظل اظل سليكر معناته تلحس بغدادي حبيبي. والله حلو والله وحياة الله. هذول الاسماء اللي وراك كلهم اسماء بنات؟ Yes. طب شوف فرجيني. ترجم لك؟ شلون طلع؟ لا لا احكي لي اسماء بنات. اعطيني الطريقه الخلطه اللي طلن فيها عليك بس. ميليسا، إيميليا، بيز عليك. مع حبيبتي على التليفون ما اقدر احكي انا. حبيبتك على التليفون وفايت عاد تزبط كمان؟ اه والله. شواربك زي السرب النمي اللي اكتب مربح تقول بطاقة من الليرة. ايوه والله ما اقدر احكي والله. اشوف اشوفها. ما مستحيل. شواربك شواربك تقول بطاقة من الليرة. امنية. اي كان في سرقة. يعني هسه حبيبتك على التليفون حلو؟ اه. حبيبتك على التليفون وقاعد بتزبط بنات؟ انا زبط بنات؟ لا، انا فت معها على الأومي TV عشان نحكي مع عالم، بدي اورجيهم قدرتي احكي الانجليزي فيها، انجليزتي قوية انا. حبيبتك من السعودية؟ اه. طب احكي لها انه احنا الشباب العرب نحب البنات السعودية. okay ثانية خليني تحكي معك. يا اليسا كل دمارة فارا برشمجاس كشندا ودموزا أراب شير إيه كلا شير بدي تبستر مهرة دم هيدا نايمة. نايمة؟ ما تحكي. شلون ردت عليك؟ بتعرض؟ خمنتي ويتمي هذا. you are عريض قول له. تعبانة حرام نايمة بطل. hi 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 عن هل صار؟ دقيقة احنا ترى صديقي بيقرا عن النفس، إذا بدك يقرا عليها يعني بس يشوف وجهها ما شاء الله عليه الله يحفظه. محمد اسمه محمد، صديقي ميكس، مش ساحر والعياذ بالله استغفر الله العظيم، بيقرا علم نفس بس انه خليه يشوفها افحصها افحصها. بقول لك هي مثلا محترمه مش محترمه، شو عمرها، شو بس خليه يشوفها. ميكس محترمه. هو من ايطاليا. مهندس هاي. انا كمان من ايطاليا. نعم؟ انا كمان نص ايطالي نص سوري. بس كلهم لدي. لا من انت؟ ما في مثلها بكل العالم، اسماء اكيد. لا من سويسرا. سويسرا. طبعا مهندس اسماء، مهندس اسماء صيتها واصلة سيركت 1. okay ليش بالبيان بانتي داي شايفه في سرا تستن. طيب بقول ماشي. هاي يا سيدي بس سلام. هاي يا سيدي العزيز، بعد الثنتين بتبلش تبرج. hi man. والله والله اضعف ترى شو اسمه. ثاني يوم ثلاثة عازمينك على مزرعة انت والشباب. يلا يا قلبي عادل، يلا يا قلبي انا جاي. مين هذا عادل الخنادير؟ مين؟ ولا عبيد؟ ولا عبيد. انا مترجم لك دخلت Discord، انا كل الاردن فايت Discord، تعالوا. هوب فايز ترجم فايز. أكيد هتبقى hi. Hello. Good morning. يوم يوم بقلعتن. حمو المشابشة، حمو المشابشة افتح المايك. فتحت. مشان جبت التحدي؟ اه. يلا بس سلامتك. اسجل على الدفتر قلبي. ايوه ايوه حمد. ايش تعمل اسكم؟ كمل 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 كمل. يا الله. لا لا. يا اخوان حق عبسي من التحدي، ورب العزه حق عبسي، اقسم بالله حق عبسي يا شباب. ايش يعني هذا الحساب لو كان موجود ذبح امبارح. والله غير يدمر الدنيا. سترايك سترايك. اسمع عرايس هاني. حموده. تحدي بداله عرايس و اوف الناس عرايس عندي. خلينا على ام TV اليوم. والله مش عرايس والله هذا شكله شباب. لين حتى الشباب نظيفين. What's up? Very good. What's your name? Tobias. You're beautiful. Thank you. Why do you have so many Pringles cans? Huh? Why do you have so many Pringles cans? Wait, wait. Up there. Up there. Wait, wait. What's your name? Tobias. Yes? Tobias. Tobias. Okay, sorry. T-O-B-I-A-S. والله راح. You hear my Discord call as well. Yeah, you're so cute, man. This is Indian tech support. What's my عنك هندي. You hear my Discord as well. يا عبسي. عبسي. You hear my Discord as well. They're talking to you as well. شو قال؟ بقول لك you're real. بقول لك صاحبه بيحكي معه بال Discord. Okay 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 yes yes yes. صاحبه قال عنك هندي. صاحبي والله. Hi. قعدوني وين رايكم ول؟ How are you? Fuck you. No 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 no. شو مسوي هذول؟ والله هندي خلقه واحد. والله انه صادق. يعني هندي والله صادقين والله هندي يعني صح. والله هندي ضحك كل الناس تضحك عليك. ماحد حمد فرع سويد هلا قلب. Hey. صراحة هاي غنيها بكسر ايدك. Probably be like later. وينك شو هاي السماعة؟ شوف السماعة. Hi. How are you? Show me. Hi. شباب شو الكمية هاي؟ في والله اللي ودانا حساب السويد والله بي هذا هيك هيك. اللي وينك ودانا يا ذباح؟ وينك احلامك بتضيع يا ذباح؟ وينك؟ وين الذباح؟ والله رحت عليه اليوم ها. والله راح والله رحت على الذباح. راح اقسم بالله ما رحت غير على الذباح. يلا بستاهل عشان نتعلم. صحي صحي ذباح حمود حمود. قسما بالله راحت عليه. خليه. هذا glitch بضل. لا خلص هذا حساب جديد يعني. ها يقولها. اسمع، بكره الذباح بيجي بخلوش يفتح ببجي بس OmeTV. عشان الناس ما تخافش بث. حق ذباح يلا قلبي. اوف اوف عبسي قطع طرق. وك تعال تعال جاي الله يقرفك تعال. ابوي اذا ما لكم كلكم شالحين الله لا يوفقكم. زد زد كله شالح. بس والله ال glitch ظابط يا عبسي هذا. يا غسان شيخ غسان. شو؟ لا هذا هو بس فرع سويد، مو بخلق بالشبه 40. طب اسمعوا اسمعوا شو بدك تسوي؟ ثواني. glitch؟ اذا زبط هذا الاشي حلو. وينيز. قول والله. والله. هوي شوارع. مرة عندي. كان زبط؟ هلا والله. انا دمرت الدنيا. ده المشهور عرفتوه. وانت تسوي السلام عليكم. سلام باي. والله glitch والله glitch. مرة. والله glitch مرة. بوم بوم بوم. يما ما كبر. ركب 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 ركب. والله لا والله ثوب، واحد لابس ثوب حتى. والله فكرت فيني. والله واحد لابس ثوب. والله خفت قبل وقع. شو عبسي؟ اي نعم. الو. يفضح ام خشمك. ناصر ناصر السلطي ناصر السلطي ناصر. حموده عبسي انا قايم اولع الفحم. ها okay يلا برغي قوم ولا الفحم. بس احنا شو جابنا على الغثني؟ شو جابنا على الغثاء؟ والله العظيم غثاء، والله العظيم غثاء. شو جبرك على المر؟ قال هاني. أمر قال منك. امر منك. حموده عنده بشاش بيقول لك هيني قايم اولع الفحم، بس خلص قوم ولع. العرايس. هاي. أوريو. كمل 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 تحكي عادي. وي Continue continue. Fuck you. Continue. الله continue. مو بقى. ويلي ويلي عبسي. ويلي ويلي عبسي. ويلي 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 ويلي. الله عبسورك اشتركي بازار. ها؟ شهري 10 ليرات. بشو؟ بازار. ازار ازار بس على البث حبيبي. مين قال لك؟ كان بيدفع على عليه. ال PC. كيف؟ بس تليفون ازار. كيف كانت طيب. مثل العالم عليه؟ اه ورب العز انك صار ناقص ذباح، ورب العز يا شباب. والله. السلام عليكم. المشهور، كيف حالكم؟ عبسي عبسي. هلا والله، خويك فاتح بث كانه. ايه عبسي. هاي عبسي. ارجعك محمد. لا مو فاتح بث. فاتح بث؟ لا اي احنا بالله. اي والله. والله يا اخي احبك قسم بالله. انا يطلع بالتلفزيون عندك؟ مو بالتلفزيون حبيبي، بالتليفون. التلفزيون ليش؟ ها؟ بالتليفون حبيبي. اطلع بالتلفزيون عندك؟ نعم؟ اطلع بالتلفزيون. على التلفزيون الاردني. طيب اسمع، سو كذا سو كذا، ابى اصورك. يلا والله ميكس ال fans بالسعودية. هذه كذا قلب قلب قلب. شو مالك واي عبسي؟ لا تسوي حركات. لا لا عبسي. لا لا ننحط سويت اي كذا. ها ايوه سوى كذا صح. كذا غلط غلط. كذا حضر كذا. لا لا خلاص سو كذا سو كذا كذا. لا والله يجينا حظر، والله بلعنا حظر لليل. كذا مش عارف شو بدك. كذا ايوه كذا كذا خلاص كذا يلا كذا. الله يسعد حبيب قلبي، الله يسعدك يا اخوي. والله حب حب عبسي، والله احبكم والله العظيم. يلا يعطيك العافية، اشوفك على خير. يلا حبيب قلبي. هوبا هوبا. هلا هلا والله. السلام عليكم. وعليكم السلام. وعليكم السلام. قصر مقصر. احلى تحية لايوش وسارة وبيبا. اول مرة ادخل معك تصدق؟ حيا الله حيا الله. كان في بكره تقريبا جابر والله. ممكن تخليني اتكلم معاك؟ هلا يا اخوي، حياك الله. كيف حالك؟ يا اخي مقاطعك منتشرة بالتيك توك. يا حبيب قلبي حياك الله. والله العظيم. الله يسعدك. اذكر في مقطع ضربك هذا اللي جنبك. هو هي مرة وحيده بس. ليش يضربك يا اخي؟ لانه المقطع اللي انتشر اللي طلع ترند انه هو ضربني. حلو؟ ايوه. والمقاطع اللي ما طلعت ترند انا ضربته، فالناس استغربت انه هو ضربني، فهمت؟ شوف شوف السوسه يضحك اصلا، مبسوط مبسوط. يضحك والله لا تجيب كيبوردات والله والله لا يتعزل كيبوردات كل وراك نكس يروح. والله دقيقة أنا لازم أكبشر الحين الله عشان أروح أعلم الناس كلهم إن أنا دخلت معاك. عبسي والله. ثواني ثواني، إيش أخوي؟ أقول لازم أكبشر عشان أعلم الناس كلهم إن أنا دخلت معاك. يلا. وسوي حبتين. أنت ليش يا يلا خلاص قلب يلا. مع إن هذه للبنات مو لي. اللي جنبك يسمعني؟ إيه سامعك. كيف تسمعني أنت سماعة؟ لا إله إلا الله. حاط سماعة عين بود. لا لا خلاص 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 صورت من أول. حبيب قلبي. ومن وين ليش طالع لي من سويسرا؟ انت من سويسرا؟ ها؟ انت من سويسرا؟ سويسرا الحمد لله. ما شاء الله يا هلا، احسك طفشان تبي تسكب تدور بنات ها؟ لا والله لا الصراحة لا والله، بس يعني نبي نشوف وجوه وجوه. ما في مشكلة اوريك وجهي ما في مشكلة، بس لا يكون فاتح بث فاك شيء. لا احنا فاتحين بث الصراحة. لا لا احنا مش بث، احنا مش بث. فاتح بث ولا ما انت فاتح بث؟ لا فاتحين بث. لا لا مش انا مشهور يا اخي، الناس يعرفوني بعدين. فرجينا وجهك. بعدين الناس يعرفوني. الصراحة الصراحة ما بدنا يا عمري تشبه الغالي شو اسمه نايف الزاز. لا الله الله يهدينا وياك. نعم؟ هلا والله الحمد لله، والله قاعد في السيارة. شو المشكلة؟ دول الشرطة. أسامة داوود من جولي شيخ. قطبوا الشرطة، قطبوا الشرطة. هاي قطبوا الشرطة. What is this? ها؟ ابى اقول لك شيء، ابى اقول لك شيء. بس ايش ابو قبلان من اللي مغير. okay قول. تونا كنا طالعين مع سعودي. حلو؟ حلو سميته؟ ايش؟ اقول تونا كنا طالعين مع شاب سعودي. حلو؟ ايوه انا ها. كم عمرك انت؟ انت 12؟ ايش عمرك؟ لا لا عاد عمري 16. طيب عمري ما 16. طب روحي نامي. 16 شو تسوي صحيح؟ روحي نامي. ما تنامي ما تنامي بالضبط طلعت. ما ببين وجهي. طب خبي وجهك، خبي وجهك اكثر. سبع نتج. سبع نتج والله، سبع نتج. سبعة. السلام عليكم. السلام عليكم. السلام عليكم. خبص لك. خلاص. السلام عليكم. السلام ورحمة الله، هلا والله. كيف حالك؟ والله بخير الحمد لله. والله احس من وجهك مرتب تقويم. نعم صحيح. اوف عبسي. لو انه اسمك لولو بيطلع شي بعبص. الخروف. والله والله انك صادق. عبدي. هلا حبيبي، كيف حالك؟ هلا يا عمري، والله اني احبك يا بعد قلبي، والله اني احبكم يا السعودية. فاتح live. ايه والله اني احبك، عطني بوس. اسكر الشاشة ولا اعطيك بوسه عادية؟ عطني بوسه عادية حبيبي والله. حبيبي قلبي، الله يسلمك. يعطيك العافية. تعرف؟ بوسه بوسه بالله عليك بوسه. وشو؟ ثواني حموده، بتعرف انه هسه كنت طالع مع واحد سعودي؟ ايوه. وفجأة كبست عليه الشرطة. لا اله الا الله. والله يمكن يا شرطة ما بعرف، بس المهم هو بيحبنا وكل شيء، قاعدين بنسولف، فجأة قال يا هلا هلا بيك وعمل skip، يعني نزل من السيارة، نزل من السيارة. ممكن مرور ولا شيء عادي. أيوة. دخل، خلينا نسكت يا اخوي. لا من والمرور والله عاش، والله عاش سلمان هسه بكيف. والله الله يوفقك. الله يسعد قلبك، ودك صراحة يعني. أيوة. اقبل عندك ان شاء الله اخوي. وشو؟ انه نلتقي هيك في مكان ثاني باذن الله. من والمرور قول له. لا من المرور. يلا. يا هلا. بوبو. روح فيه. شو يعني؟ شباب على ديسكورد مين بغنج؟ ريمون. ليش ريمون مالك؟ ول شباب في واحد بغنج والله على الديسكورد. خالتك انت مش خالتك. ها مين؟ مين هذا؟ ريمون يا عم، ليش نتخانق؟ ريمون؟ لا مو ريمون هذا. الصورة الصفراء هاي مو ريمون يا زلمة، ريمون انا بعرف صوته. الحمراء الحمراء. لك يا زلمة انا شبيك زربة. والله ريمون والله. ريمون استعد، ريمون ريمون ريمون. بالله عليك. بالله على العرس بيك هذا. شنو ده؟ لا لا لا. خلص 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 خلص. إيه. والله بعرك. هلو ريمون، ازيك حبي تبع ريمون؟ حبي ريمون، جالس تسمعني؟ حبيبي اسمعك. إيه. شلونك اخوي؟ هلا قلبي. Hi. أوه، والله ريمون حظك حلو. والله مين ريمون. قال لي روح على glitch. انطيتك حساب مال امريكا، دزيت لك على الخاص. هذا الحساب مال امريكا مع ذباح بكره. طيب. والله مع ذباح حبيبي. شو جابنا عظيم؟ عظيم يعني حدا بيجي عظيم؟ حدا بيروح عظيم؟ ارجع لنا سويد عبسي. وانت انجننت وانا glitch glitch.